السلام عليكم. اليوم غادي نقادو 4 بلا. دونك غادي نديرو واحد دي زوبرجين سو فورم دو سيجار. غادي نقادو دي بوتايتوس، غادي نقادو دي زوبرجين مقليين، وغادي نديرو دو على فاسون اسبانيول. دونك ديجا غنشدو البطاطا ديالنا مع قديسه قبيلاتي. دونك كتشد البطاطا ديالك، كتحطها في الماء، كتخليها ت- ت- طيب مزيان. ما ديرهاش بالعافيه مجهوده بزاف، خلي بالعافيه تكون شويه حنينه كومسا باش حتى البطاطا ديالك كتذوب مزيان. كتشد الفرomاج كديرو معاه، كتشد شويه ديال الكاشير كتهدكو معاه حتى هو من الفوق. دونك كوم سا فوالا. ابخي الا كانت عندك هادي سي بيان، لما كانت عندك خذ غي دي فورشيت وبدا تمعس بهم. دونك ابخي ما كتولي لينا بحال هكذا، كنزيدو عليها شويه ديال القزبور. داكوغ. كنزيدو شويه ديال التوابل اللي كنديرو فيه شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، وشويه ديال القزبر ومعدنوس بودر. دونك غنديرو هاد التوابل هذا ونكمل العمليه اللي كنت كندير ديال هذاك، ونرجعو عاوتاني. دونك فوالا كنشدو المعدنوس كنهدكوه بحال هكا. دايما un bon cuisinier c'est celui qui garde sa cuisine propre. دونك كتخدم انت en même temps كتغسل مويناتك. دونك شويه ديال المليحه، كنزيدو شويه ديال القزبور ديال البزار. دونك جوست ان تو بتي بو. كنزيدو شويه ديال القزبور ومعدنوس بودر، وكنزيدو شويه ديال الثومه. هي جوست ان تو بتي بو بحال هكذا سا سوفي. انا شوي كيلكان اللي كيتعجبو مزيان الثومه، دونك سي بور سا كنستعملها بزاف. ابخي كنكمل العمليه ديالي اللي هي ديال الدلك، حتى كنخلط دوك المكونات ديالي كاملين. ففي حد ذاتها هذه بوحدها اكله، باسكو البطاطا طيبه. عندنا الكاشير، عندنا بلوتو الكاشير، وي اكزاكتومون. عندنا القزبور والمعدنوس، عندنا التوابل ديالنا، عندنا الفرomاج. دونك هذه في حد ذاتها كامل راه اكله. الحق هنايا كنزيدو نقدوها شويه. دونك هادشي اللي صاوبناه دابا غادي ندخلوه للثلاجه ديالنا ونخليوه يبرد واحد نصف ساعه تقريبا ولا ثلث ساعه. اي غادي نجدو لي زوبرجين ديالنا اللي على باز قطعناهم سو فورم على حسب لي زوبرجين ديالنا. الا كان عندنا لي زوبرجين غلاض سي بون، الا ما كانش عندنا دونك كنقطعو من هاد لا فورم هادو كتكون رقيقه. دونك دو تيل فاصون بانها تقدر تلوى لينا. حنا الهدف كامل هو انها تلوى لينا. كنشدو المقيله ديالنا، ديجا خصو يكون عندكم ان مول. كنشدو المقله ديالنا، كنديرو الزبده. انا كوم جو vous ai dit la dernière fois كنفضل انني نطيب بالزبده على الزيت. جو trouve que c'est plus gras، دونك كتعطي شويه ديال النكهه للماكله ديالنا. دونك تكون المقله ديالنا كامله مدهونه كومسا باش ما كتلصقش. ديجا ما كنخليوش على المقله ديالنا وما كتلصقش لينا. بالنسبه بزاف ديال الناس كيسولوا على المقله ديالهم كيفاش كتخسر. سي نورمال، المقله كتخسر باش كتبقى تدور بها معلقه ديال الحديد، اوتوماتيكمون كتخسر.
كنجبدو لي زوبرجين ديالنا. كنحطوهم كنخليهم يتقلاو شويه. دونك فوالا هما لي زوبرجين ديالنا قليناهم شويه ماشي بزاف. غادي نخليهم شويه باش يبردوا باسكو كنخدمو فيهم ان طرافاي مانويل. دونك خصنا ليديدات ديالنا. باغ كونطخ غادي نمشيو للمقله ديالنا. غنديرو شويه ديال الزيت على قد القياس. غادي نجدو الفلفله ديالنا. غادي نشدو الفلفله الخضراء نكفوها. غادي نزيد عليهم القزبور ومعدنوس. غادي نزيد عليهم التوابل اللي خاصني. غندير شويه ديال التحميره. بون مورا ما كنديرو القزبور والمعدنوس ديالنا كنديرو ليه شويه، نزيدو شويه ديال التحميره. التحميره عليه من الفوق. شويه ديال الملحه. دونك هنا فريمون الملحه كنحاول ما امكن باش ما نديروش بزاف. وكنزيدو شويه ديال الثومه. الثومه انا كنستعمل هادي باسكو مزيانه. ولا كان عندكم الزعتر. الزعتر سي اونكور ميو. دونك انا غندير شويه ديال الزعتر. الزعتر نحكوه دايما. ونبقاو نحركو شويه. هاد الأكلة هادي إلي تري فاسيل و لذيذة بزاف. دونك هنا كنبقاو نحكو بحال كناكلو لي ليغوم سوتي. دونك سي ابوبخي لا ميم شوز. والريحة ما شاء الله كتبدا ريحة رائعة. كلشي في لودور. إلا كانت لودور زوينة اوتوماتيكمون لو بلا كو تو بريبار كيكون لذيذ. لا ما كانش لودور زوينة اوتوماتيكمون كنشد لو مول ديالي كندهنو بالزبده. ندهنو كامل. البارتي اللي غادي نحطو فيها لا ميور شوز افير في لا كويزين هي لو طرافاي مانويل. باسكو باش كتخدم بزاف بليغون بسميتو ما كتبقى تماك طبخ كتولي شيكي. دونك فوالا بحال اللي كنديرو بحال هكا. كنشدو دوك لي زوبرجين اللي درناهم شويه يتقلاو وكنعمروهم هاد اللي درنا قبيلاتي. دونك ديال البطاطا. دونك كندورها. هاد لو بلا وليت نديروه في لي غران ريستورون. Voilà, donc كندورها بحال هكذا. جو dois bien l'adresser.
le dressage هو le plus important في الكوزينه كما كنعرفوا ان العين كتاكل اكثر من داكشي اللي كياكل الفم. لا دريس بحال اللي كنقاد دي سيجار ديالي ترانكيلمون. نزيد فهادي شويه مي كيجي داكشي رائع ممتاز، داكشي رائع وممتاز. دونك كنحط الكمالات ديالي كنحاول ندرسيهم مزيان. فوالا نخليهم بحال هكذا، ما يمكن نقربهم شويه. فوالا دونك ابري كنشد شويه ديال الفلافل ديالي، شويه ديال الفلافل ديالي كنعطيكم شويه غير في الجناب. فوالا قلت لكم خصنا لابد نخليو غير الطريساج هو اهم حاجه. ابري كنشد الفرomage روج اللي ديجا je l'ai râpé، donc fromage râpé. ابري كنشدو كنحاول نضربو شويه هنايا باش كيعطينا واحد c'est un plat très bon que je vous le conseille de le faire. Voilà. Donc هذا كنشدو وكنخشيه في لو فور. شوف هذا المنظر ديالو بحال هكذا وما كنخليهش بزاف، غير شويه لو طون باش كيدوب، باسكو ديجا كيما عرفتوش البطاطا ديالنا راها ديجا طايبه، لي زوبرجين ديالنا راه طايبين، الفلفل ديالنا راه طايب، دونك غير شويه بيدمن كيدوب فيه الفرomage. دونك دابا لو دوزيام بلا ديالنا يكون عندنا هو لي بوتيتوس. دونك انا كي قديت غير بطاطا صغيره غير بور فو مونطري وصافي، مي لو برينسيپ راه بحال هكا. دونك كنشد البطاطا ديالي تنقطعها دو تيل فورم بحال لي بوتيتوس اللي كتاكلو كاملين في ماكدونالد ولا في هذاك. دونك غادي نحطها في لو بول ديالي، مي افون غادي نشد شويه ديال الزيت، غادي نحطها في داك لو بول ديالي، غادي نشد التحميره خصكم ديروها بزاف، باسكو التحميره كتعطي واحد داك لو غو ديال بحال البابريكا اون كيكو سورت. دونك غنشد شويه ديال الملحه، سي تري فاسيل. دونك الملحه فوالا. دونك غادي نشد، انا عندي اون صوص اندلس، ما انا غنديرها شويه. كاين اللي كيبغي يدير لا صوص ديال هذاك، انا غير باش كنعطيها ان سيغتان غو صافي، باش كوم سا حتى لو كليون باش كيبغي يذوق طون بلا بحال كيتخربق ما كيعرفش لي غو كاملين. دونك كنزيد فيها شويه ديال القزبر ومعدنوس و شويه ديال الثومه، donc je fais le tomate et je commence à mélanger. Et quand je mélange هنايا كتكون واحد القضيه خصكم تزيدوها اللي هو الماء. هنايا كتخليوها شويه بحال هكذا ياك. دونك ديجا لا كولور اللي كتعطينا هي هذه.
دونك كنزيد عليها الماء. لا شويه ديال الماء ماشي بزاف. دابا لا موتي دان فيغ، مي سا ديبون عرفتي ديال لا كونتيتي اللي نتوما كتستعملوا في ديال البطاطا. دونك شحال البطاطا درتو، شحال هادي وشحال هادي وشحال هادي. دونك هاديك دونك كنخلطها مزيان باش دوك التوابل كي تميلونجاو مع الماء كيولي عندنا حتى الماء كيبقاش غير دو لو، مي كتولي حتى هو فيه واحد النكهه، حتى هو كيزيد لي بوطيطوز ديالنا واحد النكهه. علاش درت الماء؟ بور لا سامبل غيزون كو الماء غادي يدخل غيدخل مع البطاطا ديالنا، دونك كتولي ماشي كتاكل لو غو ديال هذا، ما كتبقاش عندك غير من برا ديال لي بوطيطوز، مي حتى من الداخل. كنشد لي بوطيطوز ديالي كنحطهم سميتو، جيساي دو نخلطهم شويه بحال هكذا، وكنخليهم لواحد المده ديال نصف ساعه حتى كيشربوا مزيان هذاك ديك لاصوص اللي درت. عاد كنخرجهم ونعاودو نرجعو لكم. دونك كنشدو الروز ديالنا، كناخدو زلافه ديال الروز هادي اون اتوندون لي بوطيطوز ديالنا يشربوا سميتو. كنشدو زلافه كنحطو فيها الروز ديالنا وكنكبوه هنايا. الروز على حساب كل واحد والقدر اللي باغي يدير. انا باغي ندير المهم 3 بلا، دونك غيجيوني مزيان. كتحط الروز في الماء، كتزيد عليه شويه ديال الزيت، كتزيد عليه شويه ديال الابزار، فريمون شويه ماشي بزاف، باسكو غير باش تعطيه ان سيغتان بوتي غو. شويه ديال المليحه. بالنسبه للثومه داكشي اللي قلت لكم داك النهار، كنشدو واحد الثومه بالحق ما تنقردوهاش. دونك كنوريكم الطريقه اللي كنصاوبوها. دونك كنشد الثومه كنقشر ليها، حيد ليها القشره ديالها، وكنشدها وكنبقى نتقب فيها شويه. نتوما شي حاجه اللي رائعه. الا كان عندكم ورق سيدي موسى حتى هو ديروه. انا غادي نشد واحد الورقه ماشي كبيره بزاف، غندير غير شويه، غندير شويه ورق سيدي موسى وغادي نخليه حتى يتسلق على خاطرو. اون اتوندون شنو غندير؟ اون اتوندون غادي نشد مطيشه، غادي نحطها في لو ميكسور ديالنا. غنشد المطيشه ديالي غنحطها في لو ميكسور اللي هو هنايا. غنشد معاه مطيشه ديال الحك، وغادي نديرها معاه. دونك مطيشه ديال الحك باش ما تخسرش ليك ادلا واسيدي، ديرها في الكونجيلاتور. بزاف اللي كيخليو مطيشه ديال الحك وكتخسر ليهم دغيا، سي تو في نورمال باسكو فيها دي برودوي، فيها مواد حافظه ومواد كيميائيه، دونك ملي تيخليوها تخسر دغيا وكتصوف. دونك لا ما خشيها في الكونجيلاتور، انا على داكشي كنخشيها في الكونجيلاتور. وكاع لي ريستورون que ça soit les grands restaurants ولا les snacks ولا peu importe le restaurant تيديروا لها هاد العمليه هادي. دونك يا ابري tu galères باش تذوبها سميتو، مي en même temps كتدوز لك كثر ديال الوقت وكتقدم بها على حساب الوقيته اللي انت بغيتي. ومن مورا ما كنديروا مطيشه كنزيدوا عليها شويه ديال الزيت وشويه ديال القزبر وشويه ديال الثومه وشويه ديال الملحه.
دونك هادي نعاودو نرجعو ليكم. دونك بالنسبه لديك البطاطا اللي بقات لينا قبيلاتي كنصاوب بها دي بول. دونك دي بول ديال لي بوم دو تير. دونك كنشدها كندورها مزيان بحال هكذا. ابري كنجي هنا غير بصبعي الصغير كنبدا نبرك شويه شويه فوالا بحال هكذا. كنشد الفرomاج روج وكنحطو على الانتيريور. الفرomاج روج كنحطو بحال هكذا على الانتيريور. كناخد عاوتاني ان بتي مورسو بحال هكذا وكنغطي به. كنكمل بحال هكذا العمليه ديالي كامله كنكملها بحال هكذاك. كنصاوب لي بول ديالي من موراها كنشد بيضه كنحطها في زلافه وكنخلطها مزيان. كنشد شويه ديال الفينو كنخليه محطوط حتى هو باش كنقليوه كيوليو عندنا دي كروكيت ديال دو بوم دو تير وفيهم دي فروماج فوندو على الانتيريور. دونك كتجي اكله لذيذه ورائعه. دونك مورا ما كيجيو لنا لي كروكيت ديالنا دوك لي بول كنحطوهم في ديك البيض اللي ديجا هضرنا عليه شويه باش باش البطاطا ديالنا تبقى لنا مجموعه شويه. على باز البطاطا علاش كندخلوها للثلاجه غير باش تشد راسها باسكو باش كتكون يابسه باش كتكون سخونه كتكون دغيا كتخسر لينا. هنا تنحطها هنايا تندورها مزيان حتى كنشوف انها الفينو دخل معها مزيان. عاد موراها كنحطها في الزويته وموراها نرجعو عليكم عاوتاني. دونك دابا كنشدو لي زوبرجين ديالنا اللي ديجا او ديبار كنا قطعناهم طوال بحال هكذا كنحطوهم في الفينو طحين فينو ومرات تنديروهم يتقلاو كيجيو رائعين كيجيو تري كروسيون بحال كتاكل دي تشيبس. كاينه واحد الطريقه واحده اخرى اللي حتى هي مزيانه كتحط لي زوبرجين ديالك في الماء وكدير معاهم الملحه ابري عاد كتزيد عاد كتخليهم يشربوا شويه ابري كتنشفهم وعاد كدير معاهم الفينو. هذيك سي انكور ميو عاوتاني. دابا بغيت كنقاد هادشي رابيدمون. دونك بالنسبه للروز ديالنا خليته حتى بدا كيبرد شويه خشيتو في واحد لو بول بحال هكذا على هاد لا فورم هادي. دونك وبقيت كنبعث به شويه بالمعلقه كومسا باش كيشد لا فورم ديالو. ابري كنجي هنا كنحطو اي فوالا تيخرج لنا على هاد لا فورم هادي. مورا عاد نرجع لكم باش نوريكم لو دريساج ديالو كيفاش غادي ندير ليه. دونك غنخليو هادشي يتقلى لينا ومراها عاد نرجعو ليه. دونك فوالا ابري غادي نشدو داك لاصوص اللي درنا قبيلاتي اللي عقلتو اللي درنا فيها لي طوماط درنا فيها لاصوص طوماط ديال الحك درنا فيها الثومه درنا فيها الملحه شويه ديال التحميره قزبر معدوس بودر اكزاكتومون شويه ديال الثومه. دونك هادي وخلطنا درناها في الميكسور. دونك غنجي دابا هنا في المقله غندير شويه ديال الزيت فوالا هنايا غنشد لاصوص ديالي وغادي نكبه هنايا. faut toujours faire attention à العافيه
بالعافيه خاطر دونك هذه تنخليها غير شويه تقلى تعطي واحد الريحه رائعه واحد الريحه عرفتوا كيفاش كتكون الصوص ديالنا دايره. دونك هادي هي لاصوص اسبانيول اللي كيسمع بكم لاصوص اسبانيول في المطاعم سميتو هكذا كنقادوها ماشي شي حاجه صعيبه بحال اللي كيجيب لينا الله. دونك بالنسبه لي بوتيتوز ديالنا اللي صاوبين قبيلاتي دابا راه شربوا مزيان دونك شوفوا كيفاش ولاو كاع معلكين بسميتو دونك سي بيان. دونك كنشدهم اللي عنده الالومنيوم كيديرهم فوق الالومنيوم. انا عندي الوراق ديال الزبده دونك غادي نستعملو كما قلت لكم كل واحد ويدير على حساب القياس ديالو. فلا كنتي بوحدك فجو بونس اون باتات او دو فيرون لافير. دونك هنايا كنكملو الترتيب ديالنا ديال لي بوتيتوز ديالنا. فوالا دونك كنكون ديجا درت الفرن ديالي سخون شويه كنشدهم وكنحشيهم في الفرن ديالي وكنخليهم يطيبوا على خاطرهم باش حتى كيولي دي بوتيت اكسبلوزيون كيكونوا عندنا هنا في البلاصه اللي كتكون عندنا فيها القشره. هادوك هما لي فري بوتيتوز و لي بون. دونك غادي نشدهم نحشيهم في الفرن ديالي كنديرهم من الفوق ومن التحت. انا كنديرو على درجه حراره ديال 220 وكنديرو لمده 45 دقيقه وكنخليهم برا كنرد الباب. دونك كونسيرنون لو بروميير بلا ديالنا اللي هو هذا لي زوفيرجين حطينا في وسط منهم لي بوم دو تير بداك الخليط اللي درنا ليه. دونك هذا هو لو ريزولطا فينال ديالو. دونك باش كتقطع عندنا هنا لو فرomage فوندو دونك سا فون. هنايا عندنا لي كروكيت de pommes de terre avec du fromage rouge à l'intérieur. Donc ça c'est très bon. هنا il y a le plat هذا ديال لو ري اللي درنا بالتوابل ديالو هو كان لو troisième plat ديالنا. لو بلا ديال لي بوتيتوس دونك هو هذا دونك avec un peu de dressage. هنا عندنا لي زوبرجين ديالنا باش طيبناهم وباش فكسنا عليهم. دونك تو سولا جوست بور دير كو لي بلا اللي الواحد يقدر ياكل في لي ريستورون دو لوكس انا je me suis dit pourquoi ne pas les partager avec vous. Donc aujourd'hui je partage avec vous plusieurs plats et comme j'ai dit tout dépend du dressage. Donc quand le dressage il est bien automatiquement tu as même envie de manger. Donc ce qu'on appelle c'est un repas espagnol. Donc c'est une sauce espagnole avec du riz c'est du fromage وني ديك الفلفله ديال قبيلاتي غير باش تعرفوا بان في لي غران ريستورون راه كيجيبوا حاجه من هنا حاجه من هنا حاجه من هنا كيعطيوكم داك المنظر هو اللي كيخليك انك تقول واو سي اكستراوردينير. دونك نتمنى من الله ان هاد الوصفات يكونوا يعجبوكم ونقول لكم الى الحلقه القادمه ان شاء الله نقادو لكم ان شاء الله d'autres plats ان شاء الله ونوعوا شويه. Comme je vous ai dit, tout ce qui est restauration de luxe, Inch'Allah, نقربوها منكم.